الرجال والنساء الذين تعافوا من هذا المرض شهود على ما قد تكون ميزة الاكتئاب الوحيدة، وهي أنه مرض يمكن قهره. ملخص كتاب ظلام مرئي، مذكرات الجنون، تأليف ويليام ستايرون، بصوت خالد حامد. لا يفهم الغالبية من الناس طبيعة الاكتئاب وحقيقته المرة، ولا يتوقفون عن التسليم بالحلول البسيطة، مسقطين المشاعر الملحة التي يمر بها المرضى. يدعون أنه بقليل من الابتسامة والاختلاط بالناس ستشفى كل آلامك، غير أن للاكتئاب رأيا آخر، فهو ليس حزنا عاديا كما يعتقدون، بل دوامة من الأرق والإرهاق والالتصاق في السرير، ورغبة بالابتعاد عن النقاشات والاجتماعات، دوامة لا تنتهي إلا بأخذ خطوة حقيقية في مجابهة المرض، وهي الاعتراف والتقبل ثم بدء العلاج. وفي صفحات هذه المذكرات تجربة حقيقية انتهت بالعلاج حقا، وأنقذت المؤلف ويليام من الانتحار. الفصل الأول: الاكتئاب اضطراب في المزاج، ولا يوجد علاج محدد. في إحدى ليالي باريس الباردة أواخر أكتوبر عام 1985 أيقنت أنني أصارع اضطرابا داخليا منذ عدة شهور. كنت مستغربا من حالتي السيئة، على الرغم من أنني يجب أن أشعر بالبهجة لوجودي في فرنسا كي أتسلم الجائزة التي تمنح لمن تتجلى في أعمالهم صورة الإنسانية الرقيقة، لكنني لم أعرف أن حالتي الذهنية ستكون بهذه الحالة قبيل استلامها. لو أدركت لما قبلت بها. إن الاكتئاب اضطراب في المزاج يشعر الشخص بألم شديد غامض يستعصي على الوصف، ولا يفهمه من لم يختبره، حتى أنه يختلف عن مشاعر الحزن اليومية الطبيعية العادية للإنسان. في يوم الجائزة استيقظت وطمأنت نفسي، فأنا في حال أفضل بعد تمكني من مجابهة الأرق بقرص مهدئ. أقررت بمرضي بعد إنكاره عدة شهور، معتقدا أن التوعك والأرق ونوبات القلق المفاجئة تتصل بامتناعي عن الكحول في يونيو. قرأت كتبا تختص بالاكتئاب بالتفصيل في الأوقات التي كانت تقل فيها حدة الاضطراب، لأثقف نفسي في المرض الذي لا يقل خطورة عن السكر والسرطان. يعرف أصحاب الاختصاص أن علاج الاكتئاب ليس أمرا سهلا، وفي مراحله الخطيرة لا يمكن تخفيف حدته سريعا. لا يزال الاكتئاب لغزا كبيرا، وقد قال لي طبيب أننا إذا قارنا اكتشاف كولومبوس لأمريكا بمعرفتنا في الاكتئاب فإن أمريكا لا تزال مجهولة. لاحظت أن حالتي مختلفة عن الحالات النمطية التي يغزوها الاضطراب صباحا وتشعر بعدم الرغبة في مغادرة السرير، لكنني على عكسهم كنت أستطيع القيام بأعمالي في الصباح بالشكل الطبيعي، أما في وقت الظهيرة تداهمني الكآبة، وأحس أنني مغترب وقلق وخائف، عدا عن الآلام المبرحة التي تنتج. الفصل الثاني: عدم فهم الآخرين لمعاناة المكتئبين قد يقودهم بالنهاية لإهلاك أنفسهم. أثر موت آبي هوفمان صاحب 50 عاما ذي الروح الحيوية على الكثير. صرت أفزع من أي خبر انتحار أسمعه. تكون ردة الفعل على الانتحار لدى الكثيرين محبطة، لأنهم ينكرون أن فلانا مات منتحرا، إذ لو أن وفاته طبيعية أو لأسباب معروفة لكان الأمر عاديا. أما الانتحار فيؤثر على قدره ومكانته. فشقيق آبي ظهر على التلفاز منكرا أي احتمالية لانتحار شقيقه الذي كان مواظبا على أدويته بحذر، على الرغم من أن الطبيب الشرعي لآبي أكد أنه ابتلع 150 قرصا، إضافة إلى شعور المقربين بالذنب لاعتقادهم أنه كان من الممكن أن ينقذوه. لذلك كتبت مقالا في صحيفة تايمز حول أن من لم يجربوا الألم الناتج عن الاكتئاب لن يفهموه، ومن تماثلوا للشفاء كان بسبب مرور الوقت أو بدخولهم المستشفيات، لكن البؤساء هم من يدفعهم الألم لإهلاك أنفسهم، وهؤلاء لا يجب علينا أن نلومهم، فهم مثل مرضى السرطان في مراحلهم الأخيرة. فاجأتني ردات الفعل الإيجابية على المقالة، وأسعدني أنني استطعت إفادة من هم في وضعي، رغم أن تجربة الاكتئاب تختلف من شخص لآخر رغم نفس السمات المشتركة بينهم. اقتباس: يبدو أن اضطراب دورة الساعة البيولوجية، أي
الإيقاعات الأيضية والغددية ذات الأهمية الكبرى في حياتنا اليومية هو المسؤول عن العديد من حالات الاكتئاب، إن لم يكن معظمها. الفصل الثالث. سبب الاكتئاب الحاد عمليات بيوكيميائية شاذة وله مؤشرات واضحة. في يوم مشرق، بينما كنت أتمشى في الغابة برفقة كلبي، سمعت سربا من الإوز الكندي يصيح عاليا فوق شجرة خضراء مثمرة. الأمر الذي من المفترض أن يبهجني، لكن حركة إقلاع الطيور أصابتني بالفزع، وتسمرت في مكاني مرتجفا. وهنا أدركت أنني أعاني من مرض خطير أقر باسمه. في محاولة منا لمواكبة العصر الحديث، تخلينا عن الكلمات القاسية مثل مستشفى المجانين أو مجنون لتلطيف الواقع السيء. لكن الاكتئاب في شكله الحاد ضرب من الجنون، ناجم عن عملية بيوكيميائية شاذة. وهذا الجنون يحفز كيميائيا بين الناقلات العصبية للدماغ، وتقتصر خطورته على المصاب بأفكار عنيفة أحيانا، ولا يؤثر على من حوله. كنت أراقب صوتي يتلاشى تدريجيا ويتحشرج، عوضا عن تلاشي الرغبة الجنسية، وهذا شائع الحدوث في الأمراض الخطيرة، إضافة لانسداد الشهية عن الطعام. ومن بين كل هذه الاضطرابات كان الأرق والإرهاق معاناة عصية على الوصف. فقد كنت أستيقظ في 3 صباحا وأحدق في ظلام سحيق، وتساورني نوبات هلع تسبب ألما جسمانيا فريدا. لقد كنت أشعر بيأس شديد يشبه الإحساس بالضيق والاختناق في غرفة شديدة الحرارة حين يقترب المرء من هاوية الاكتئاب، أي قبل محاولات الانتحار. يزداد التعلق بالأشياء مهما كانت تافهة، كالنظارة أو القلم، مما يولد هوس التملك. كان من سوء حظي قبل وقوعي في شباك الاكتئاب أن أستشير طبيبا مستهترا يصف لي مهدئا يساعدني على النوم وهو أتيفان. ومع بحثي وجدت أنني كنت آخذ 3 أضعاف المسموح، إضافة لتجاوز المدة الزمنية التي يقف عندها المرضى، ولا يعد خيارا آمنا لمن هم في عمري. لكنني أوقفته بعد البحث واستبدلته بهالس لأصبح مدمنا عليه. مع إدماني ووجود المؤشرات السابقة، أصبحت في أوج كآبتي، بالإضافة لتلاشي فكرة وجود مستقبل. فقد تحول دماغي من أداة للتفكير إلى أداة تسجل دقيقة بدقيقة اضطرابي، وأتساءل لماذا لست نزيلا في المستشفى. الفصل الرابع. فكرة وجود شخص مساند بجانب المريض خلال رحلة المرض مهمة. بعد عودتي من باريس، لجأت إلى طبيب نفسي في محاولة لمجابهة المرض الذي أهلكني. كنا ندردش يومين في الأسبوع. سألني الطبيب حول الرغبة في الانتحار، فأجبته بنعم، إذ يرى المريض كل أداة حوله أو مرض أو فعل طريقة للانتحار. كنت أصف له تعاستي وأبلغه أن الدواء يصيبني بفرط الحركة والتوتر، ولم أجد أي فائدة من الجلسات. صحيح أن الطب النفسي قطع شوطا كبيرا في فهم الاكتئاب وتحليله نفسيا وفلسفيا، لكن هناك الكثير من خفاياه لا تزال مجهولة. إلى جانب ذهابي إلى الطبيب النفسي، وكجزء من إيماني بأهمية وجود شخص مساند وداعم لي، كنت قد حظيت بروز، زوجتي المحبة الحكيمة، التي كانت تعاملني كطفل وتخفف عني في أوج اضطراباتي الأكثر بؤسا. بالرغم من ذلك، إلا أن الاكتئاب ما زال مرضا غدارا، فمن الممكن حتى بتواجد الدعم المعنوي ووجود المريض في فترة علاج أن تتسلل فكرة الانتحار إليه بسهولة. فهل من حل آخر يمكن الاستعانة فيه كجزء من العلاج؟ اقتباس: الاكتئاب مرض شديد التعقيد في أسبابه وأعراضه وعلاجه، ويتعذر معه الخروج بخلاصات قاطعة استنادا إلى تجربة فرد واحد. الفصل الخامس. قد تكون فكرة بسيطة كالموسيقى أحد مراحل العلاج. في مطلع ديسمبر ذهبت إلى عيادة طبيبي النفسي ليعطيني دواء أفضل، لكن هذا الدواء الجديد سيأخذ وقتا من 4 إلى 6 أسابيع ليعطي مفعولا ممتازا.
على عكس الأمراض التي تعلم يقينا أنك ستشفى منها إذا ما أخذت الدواء والتزمت بإرشادات الطبيب، وخلال فترة قصيرة ينتهي عذابك. كان الاكتئاب لا يوافق على ذلك. في الاكتئاب لا تعلم متى ستختفي آلامك، أو هل ستنجو من براثن الوجع أصلا. وحتى إن فارق المريض سريره فسيحمل الشعور بالثقل أينما ذهب، وسيضطر للانخراط بنقاشات يومية تافهة، ويتصنع ابتسامة ملؤها الحزن، ويجيب على أسئلة الناس بردات فعل محببة، وهذا يفوق قدرة المريض، فضلا عن توصيات الدكتور بالامتناع عن أطعمة معينة. بينما كنت جالسا في غرفة المعيشة، شعرت فجأة بثقل لا يحتمل، بيأس لا يوصف، حيث قررت أن أنهي حياتي. بالفعل ذهبت إلى محام لأكتب وصيتي، وحاولت أن أكتب رسالة وداع، لكنني فشلت. مزقت الورقة واخترت أن أرحل بصمت. وفي وقت متأخر من ليلة شديدة البرودة، شعرت أنني لن أصمد يوما آخر، فجلست أمام شاشة التلفاز وشاهدت شريط فيديو لفيلم. في لقطة ما جاء صوت موسيقى لمقطوعة آلترو رابسودي. اخترق الصوت قلبي وأعادني إلى ذكريات مذهلة بسيطة، واستعدت كل بهجة مرت على هذا المنزل، كصوت الأطفال وضحكات الأصدقاء والنوم الهانئ والقطط والكلاب. وأدركت أنني لا أستطيع أن أترك كل هذا خلفي وأمضي، واستوعبت حجم المأزق الذي كنت فيه، فرحت أوقظ زوجتي لتدخلني بدورها في اليوم التالي إلى المستشفى. الفصل السادس: دخول المستشفى يفيد مرضى الاكتئاب لأنه يؤمن العزلة والحماية. أبهجني دخولي المستشفى، وكأنه طوق نجاة رغم أجوائه التي تبعث على كآبته. كنت بعيدا عن الرغبة بانتشال سكين وغرزه في صدري، وتكون مسؤولية المريض الوحيدة هي التعافي. بالنسبة لحالتي كان الزمن والعزلة هما المداويان الحقيقيان. هنالك الكثير ممن تشافوا من الاكتئاب، لكن عددا يقدر بالنصف ممن ينتكسون، والأغلبية تعتاد هذه الانتكاسات بحكم تجربتها. ومن الضروري أن يتذكر من ينتكس لمرته الأولى أنه حتما سيتعافى. مهم أن نذكر دور العائلة والأصدقاء المساندين بإخلاص، يغدقون الحب لانتشال الشخص من اكتئابه، مثل زوجتي وصديقي الذي تزامن خروجه من المستشفى مع دخولي. ويجب أن نؤكد حقيقة أن الاكتئاب ليس آخر العالم، بل هو مرض يمكن قهره. والشاهد هنا هم النساء والرجال ممن نجوا من براثن الاكتئاب، يروون قصصهم بعد بلوغهم النور. فقرة بارزة من الكتاب. كنت أشعر داخل ذهني بإحساس يشبه الألم الحقيقي، لكنه يختلف عنه على نحو يتعذر وصفه، وأنا هنا لأستخدم تعبير يتعذر وصفه اعتباطا، لأنه لو كان ألما يمكن وصفه لكان وصفه الذين تعرضوا لهذا الكرب، واستطاعوا أن يصوروا بثقة لأصدقائهم وأحبائهم، وبل حتى لأطبائهم، بعض الجوانب الحقيقية لعذاباتهم. وربما استطاعوا أن يستخلصوا فهما مفتقدا بشكل عام. لا يعزى انعدام الفهم هذا إلى انعدام التعاطف في العادة، لكن إلى عجز الأصحاء عن تخيل معاناة يجهلونها في حياتهم اليومية. الخاتمة. صحيح أن الاكتئاب قاس ومرعب ومرهق، وفي خوضه كثيرا من المنعطفات، لكن المهم أن نسيطر عليه، وأن نقر أن هناك مشكلة تستحق أن تعالج. ولا يصح أن نأخذ تجربة واحدة ونعممها على المرضى. في الغالب قد يتطلب العلاج دمج أكثر من حل للحصول على نتائج إيجابية، من التواصل مع طبيب نفسي وعيادة المستشفى ووجود الدعم المعنوي والنفسي من قبل الأحباء. لكن لا ننسى أيضا أنه مرض يمكن الشفاء منه نهائيا، والأمثلة الحية على ذلك كثيرة.